السلام عليكم إخواني التلاميذ أخواتي التلميذات، مرحبا بكم. دونك كيف وعدتكم غادي نكملوا لابارتي الاخرى، لا ديرنيير بارتي ديال الدرس ديال لا لوجيك اللي هما لي ريزونمون لوجيك. دونك لي ريزونمون لوجيك كيف قلت لكم كاينين 4 ديال لي تيب ديال لي ريزونمون لوجيك. كاين لو ريزونمون بار ابسورد، كاين لو ريزونمون بار كونترابوزي، كاين لو ريزونمون بار ديسجونكسيون دي كا، وكاين لو ريزونمون بار ريكورونس. نبداو على بركة الله بالريزونمون بار ابسورد. Alors raisonnement par absurde. Raisonnement par absurde. Absurde. يعني بالعربية كنسميوه البرهان بالخلف. البرهان بالخلف. داكور. وهنا قبل ما نبداو هاد لو ريزونمون باغ ابسورد، دونك ما فيها باس غادي نفكركم في واحد المسألة كنا درناها ديرنييرمون. كنا قلنا إلا خدينا دو بروبوزيسيون نقولو هنا سوا بي اي كيو دو بروبوزيسيون. عرفنا شنو هي لا بروبوزيسيون، دونك معروفة هادي دو بروبوزيسيون. الوغ قلنا بي امبليك كيو لا نيغاسيون ديالها قلنا إلي إيكيفالون أ بي إي نون كيو. هادي شفناها. داكوغ. هنا كاين واحد المسألة اللي خصنا نتفقوا عليها. جينيرالمون أي تمرين كيما بغا يكون نوعو، أي تمرين كيعطيو ليكم، أي تمرين ماتيماتيك كيعطيو لكم ديما كيكونوا فيه لي دوني يعني لي زيبوتيز، وكيكون فيه لا كيستيون يعني شي حاجه اللي ا ديمونطري او مثلا ديتيرميني لا فالور كذا الى اخره، او لا كالكولي الى اخره. دونك كيكون عندك ليكزارسيس جينيرالمون il est divisé en deux، كيكونوا لي دوني اي لا كيستيون. دونك جينيرالمون كيكون على هاد لا فاصون هادي، يكون عندنا سو فورم دون امبليكاسيون. سو فورم دون امبليكاسيون. دونك انا نورمالمون هادي سي لي دوني، داكوغ، هادو هما لي دوني، وهنا نقولو لا كيستيون. لا كيستيون ولا لي كيستيون. داكوغ. دونك ملي كنقولو هذا ليكزارسيس سو فورم دون امبليكاسيون بي امبليك كيو، عندي هنا دوني وعندي هنا كيستيون، سا فو دير اشنو؟ سا فو دير في هاد ليكزارسيس هذا شنو كيحاول يبين لينا؟ كيحاولوا ان كنقولوا مثلا كيقول لك مثلا ديمونطري مثلا هاد كيو راها فغي. داكور. دونك انا بحال كنديمونطري ان هاد لامبليكاسيون خاصها تكون عندي فغي هادي كلها هادي. داكور. يعني بحال ملي كيقول لك بحال في ليكزارسيس كله كيقول لك راه الا كانت عندك هادي راه عندك هادي. دونك هنا خصنا نديمونطريو ان هاد لامبليكاسيون الي فغي. دونك باش يمكن لي نديمونطري ان هاد لامبليكاسيون الي فغي ا ترافير لو ريزونمون بار ابسورد. لو ريزونمون بار ابسورد شنو خصني ندير؟ دونك جو في سيبوزي ان هاد نورمالمون هاد بي امبليك كيو غنخصني نسيبوزيها كيلي فوس. دابا هنا غادي حتى هذا هو الهدف ديال البرهان بالخلف. قال لك بين لي ان هاد بي امبليك كيو فغي، حنا نقولوا والا كانت كاع خطا شنو غادي يوقع. داكوغ. دونك حنا غادي نشوفوا هاد المساله هادي. دونك انا ملي كنجي كنقولوا supposons que P implique Q fausse, ça veut dire supposons que P implique Q fausse, ça veut dire que la négation elle est vraie. Donc c'est-à-dire que P et non Q غتولي عندي vrai. هادي vrai.
اش هذه هي لا نيغاسيون هي هذه دونك بي اي نون كيو الي فري وقتاش هذه غتكون عندي هنا فري عندي هنا كنعرفوا هذه لا كونجونكسيون دونك لا كونجونكسيون دو دو بروبوزيسيون وقتاش كتكون فري الا كانوا لي دو بروبوزيسيون خصهم يكونوا على فوا فري دونك خصها تكون عندي هنايا ou encore P خاصها تكون عندي فري ياك وخاصها تكون نون كو حتى هي فري دونك ملي كنقول نون كو فري ça veut dire que Q elle est fausse d'accord دونك خص يكونوا عندي هاد الجوج هادو اذا ملي كتكون عندي انايا je suis dans un exercice اللي هو هذا كي قلت لكم sous forme d'une implication اللي عندي هذه هي لي دوني داكور هما لي دوني هنا سي لا كيستيون دونك لو ريزونمون par absurde اش كتقول ليا لو ريزونمون par absurde شنو خصني ندير je dois supposer هادي je dois supposer que P vrai. Alors ça veut dire quoi P vrai. Ça veut dire que ندير هنا واحد الفليشه هنا من هنايا ياك ça veut dire que données conservées شنو هي données conservées يعني données غنستعملهم غادي نستعملهم هنا Q fausse يعني je suppose que résultat à montrer est fausse, est faux. À montrer est faux. D'accord? Donc, nous allons supposer un P vrai, c'est-à-dire les données conservées, c'est-à-dire au Q et les fausses, ça veut dire que je suppose l'axe de la question. Donc on suppose que le résultat a démontré, supposé qu'il est faux. Donc finalement, j'obtiens une contradiction, ou là, j'obtiens un résultat qui est impossible. Donc j'obtiens finalement, j'obtiens un résultat impossible. Impossible. Donc finalement, ce que j'ai supposé donc n'est pas vrai. بالنسبة للدوني غيبقاو هما كونسيرفي ولكن جي سيبوزي كو كي فوس دونك هنا في هذه الحالة غادي نقولو راه دونك الوغ كو فري دونك هنا كنكون خرجت التمرين en utilisant le raisonnement par absurde. Donc je vais récapituler هاد المسألة دي اللي هضرنا عليها. ملي كيكون عندي ان اكزرسيس دوني دونك عندي هاد الاكزرسيس شنو فيه لي دوني وفيه لا كيستيون. لي دوني P c'est la proposition P. La question c'est Q, c'est la proposition Q. D'accord? Donc pour montrer l'exercice en utilisant le raisonnement par absurde, je conserve les données. Donc ça veut dire que نخلي P vrai. يعني دوك les données اللي عندي كنحتفظ بهم. كما كنحل غنشوفوا هادشي في دون دي زيكزارسيس غادي يبان لينا هادشي. بالنسبة لا كيستيون je suppose أن هذيك le résultat est faux. Donc le résultat اللي a montré que ce soit مثلا يقول لك مثلا montrer que D1 par exemple à droite D1 perpendiculaire à D2 حنا نقولوا supposons que D1 n'est pas perpendiculaire à D2 وكنبقى غادي mais en utilisant les données كنحتفظ باللي دوني كنخدمهم لحقاش dans un autre type de raisonnement غادي نوريكم ان ما كنحافظوش ما كنحتفظوش على لي دوني. Par contre le raisonnement par absurde je conserve les données كنستعمل les données ولكن la question je suppose ان le résultat de la question à montrer est faux et j'obtiens واحد le résultat qui est impossible ولا j'obtiens مثلا une contradiction ومن بعد je conclus ان هذاك ديك la question voilà راه donc ça doit être vrai donc ما خصهاش تكون faux. D'accord?
Donc, on passe ensuite au raisonnement par contraposé. D'abord, on va le raisonnement par contraposé. Alors, le raisonnement par contraposé, بالعربية هو البرهان بالمضاد العكسي. Donc, قبل ما نشوفوا هذا البرهان المضاد العكسي يعني le raisonnement par contraposé. Donc, هنا غناخدو تاني واحد دو بروبوزيسيون. غنقولو soit P et Q, deux propositions. Là, on a نشوفوا هاد non Q implique non P. هادي normalement équivalent. يعني إلا بغينا نديرو لا ديفينيسيون ديال لامبليكاسيون شنو هي النون ديال هادي و هادي. دونك هنا غنديرو النون ديال هادي و هادي لا ديفينيسيون ديال لامبليكاسيون. هادي غتاخدها هي بي بريم وهادي غتاخدها كيو بريم. دونك هي النون بي بريم و كيو بريم. دونك هنا اش غادي ندير ايكيفالون غادي عندي النون ديال نون كيو هي كيو دونك غتولي كيو و نون بي. هادي اش غتعطيني هي نون بي او كيو ياك. دونك شناهي نون بي او كيو هي بي امبليك كيو. دونك فينالمون هادي ايكيفالون لهادي. دونك non Q implique non P, équivalent à dire P implique Q. Donc, on voit la base de le raisonnement par contraposé. دائما قلنا كيف كنقولوا دائما l'exercice عندنا هو هذا هو l'exercice. هو P implique Q. هنا عندي données, d'accord, وهنا عندي la question. Voilà. Donc généralement هذا هو l'exercice هو هذا. دونك انا خاصني نديمونطري ان هاد لا بروبوزيسيون خاصني نديمونطريها كيلي فري. Donc كيفاش غنديمونطري ان هاد لا بروبوزيسيون لي فري en utilisant le raisonnement par contraposé. دونك انا شنو كندير كنشد هادي كلها كنترانسفورميها لهادي كتولي عندي كيولي عندي ليكزارسيس بحال لي انفيرسي. كيولي عندي هنا نورمالمون هي هادي كتولي عندي هنا نون كيو وكندير هنا نون بي. دونك انا باش يمكن ليا نديمونطري ومونطري هادي فغي خاصني نديمونطري هادي فغي. علاش؟ لحقاش عندي هادي ايكيفالون لهادي. فوالا هو ليكيفالونس عندي هو هذا. هادي ايكيفالون لهادي. دونك هنا فهاد الحالة لي دوني مكنحافظش عليهم. دونك هنا غنقولو بالنسبة لي دوني non conservé. D'accord? Donc il y a P. Voilà. Bon, là, bien sûr, là, je suppose un Q fausse. Donc là, je suppose un Q fausse. Je suppose uniquement Q fausse. Il y a la question que c'est posée à fausse. Il y a non Q, il va faire toute seule. D'accord? Donc là, il a سولناكم او مثلا سولك الاستاذ ولا هنا قال لك اودي شنو الفرق ما بين لو ريزونمون par absurde et le raisonnement par contraposé. Donc vous dites directement ان في le raisonnement par contraposé les données non, on ne conserve pas les données. Par contre le raisonnement par absurde j'utilise les données. J'exploite les données
ديال ليكزارسيس. في لو ريزونمون باغ كونترابوزي ما كنستعملش لي دوني، كنستعمل العكس ديال لا كيستيون. يعني مثلا قال لي في واحد مثلا ان اكزارسيس قال لك مثلا مونطري كو اكس ايكال ايكغيك مثلا، او مثلا قال لك مونطري كو اكس ديفيرون دو ايكغيك. هنا montrer que x différent de y, il y a q. Donc on a, je vais montrer, je vais supposer l'axe. Donc je vais supposer que x égale à y. Donc je vais supposer que x égale à y, ولكن خصني نرجع يعني بالامبليكاسيون خصني نرجع للنون بي. داكوغ، يعني خصني نرجع للعكس ديال لي دوني، خصني نرجع ليهم. داكوغ، بحال دابا مثلا عندنا مثلا قال لك هنا مونطري كو عندنا مثلا نقولو في لي دوني مثلا نقولو هنا هادشي اللي غنشوفوه في التمارين غادي يبان لكم. نقولو في لي دوني عندي مثلا اف دي اكس ايكالا اف دي ايكغيك. داكوغ، قال لك هنا مونطري كو مثلا مونطري كو اكس ايكالا ايكغيك. داكوغ، ça c'est P et ça c'est Q. D'accord? Donc là je vais supposons x différent de y. D'accord? Q, supposé c'est un Q fausse. Je suppose un Q fausse. Ça veut dire que non Q il est vrai. Donc non Q il y a non Q. Donc non Q il est x différent de y. هنا كنتم غادي كنوصل لامبليكاسيون كنبقى غادي حتى كنوصل اف دي اكس ديفيرون دو اف دي ايكغيك اللي هي نون بي. داكوغ، دونك فينالمون كنديمونطري ان نون كيو امبليك نون بي. دونك سي جو ديمونطر ان نون كيو امبليك نون بي، ça veut dire que P implique Q, ça veut dire que j'ai démontré que x égale y en utilisant le raisonnement par contraposé. Ça fait. Donc d'abord les baqat d'abord غنشوفوا le raisonnement par disjonction des cas وبقات لينا le raisonnement par récurrence. وهنا دابا غنشوفوا le raisonnement par disjonction des cas بالعربيه البرهان بفصل الحالات. هنا ناخذوا بعدا لا راجل هي الاولى على كنمشيو كنقولوا شنو هي كنقولوا soit PQ R, 3 propositions. Alors, on a عندي P ou Q implique R. هذا proposition. Ça c'est une proposition. Alors, هذه normalement équivalent si j'utilise la définition de l'implication. Donc, on va t'atteindre P au Q mondial ou R. Elle a dit P, on dit Q, non P au Q. هنا شفنا لا نيغاسيون ديال هذه. دونك لا نيغاسيون ديال هذه شنو هي نون بي اي نون كيو ou R. Donc هذه نورمالمون شنو هي R. نقدر نجيبها هنا ندير هنا R ou نون بي اي كيو. هادشي شفناه في ليكزارسيس اللي كنت عطيتكم بالطابلو الكبير ياك. دونك اش كتولي هادي لا ديستريبيتيفيتي ديال او بارابور ا اي ديال لا ديجونكسيون بارابور ا لا كونجونكسيون. دونك غتولي عندنا ار او نون بي ياك اي ثاني ار او نون كيو ار او نون كيو. هادي اش كتولي هادي هنا غنرجع ندير هنا نون بي او ار بحال اي ندير هنا ثاني نون كيو او ار. دونك هادي شنو هي بي امبليك R et Q implique R. D'accord? Donc la règle اللي عندنا حنا شنو هي
P au Q implique R, هذه كاملة équivalent à P implique R, كتولي هنا A، هنا A، Q implique R. Alors, مثلا عندي أنا في واحد l'exercice، عندي dans un exercice عندي هنا des soi-disant des données فيهم يعني لا ديجونكسيون، يعني هنا كنبدا ندير لي كا، كنبدا ندير الحالات، يعني بوغ مونطخي هادي، هذا هو ليكزارسيس عندي انا دابا، هذا هو ليكزارسيس، هذا هو ليكزارسيس، داكوغ، عندي هادي هي لي دوني، سا سي لي دوني، وعندي هنا لا كيستيون، داكوغ. دونك بوغ مونطخي هادي جو دوا ديمونطخي هادي، جو دوا ديمونطخي هادي، يعني إلا عندي بي، إلا كانت عندي بي غتكون عندي ار، وثاني إلا كانت عندي كيو غتكون عندي ار، دونك جو دوا ديمونطخي هادي وهادي. دونك هنا خصني ديمونطري هادي بوغ مونطخي كو هادي فغي، خاصني ديمونطري هادي كلها فغي، اي بوغ مونطخي كو هادي فغي خاصني ديمونطري أن هادي فغي، وخاصني ديمونطري ثاني هادي فغي. دونك هادي هي لو ريزونمون باغ ديسجونكسيون دي كا. هادشي غادي نشوفو ثاني دون ان اكزارسيس غادي يبين لكم هاد لو تيب ديال الريزونمون، داكوغ. دونك بقات لينا لو ريزونمون باغ ريكورونس، وهنا غادي نشوفو لو ريزونمون باغ ريكورونس، البرهان بالترجع بالعربيه. دونك هنا سو ريزونمون il est utilisé في لي بارتي كيف قلت لكم، il est utilisé exclusivement في les parties infinies de l'ensemble n. Donc on va là, ce raisonnement est utilisé uniquement dans des parties infinies, de l'ensemble n. Donc هنا غنشوفو l'énoncé ديالو. Donc l'énoncé ديالو اش كيقول لينا؟ عندنا l'énoncé ديال هاد الريزونمون. Donc نقولو soit P un entier naturel، يعني باش نهضرو بصفة عامة، et soit P واحد لا fonction propositionnelle، عقلتو ليها propositionnelle ياك، définie sur un ensemble نوطيوه مثلا IP، نوطيو IP، وهاد IP شنو هو؟ سي l'ensemble des entiers n appartient à n tel que n supérieur ou égal à P، يعني كتبدا ب P، داكوغ. alors هنا غنقولو on a عندنا واحد l'équivalence، غنقولو quel que soit n appartient à IP، نقولو P de n vrai équivalent à dire، هنا حيت معنديش l'espace دونك نديرها بحال هكا، équivalent à dire deux choses P de P، يعني باش كتبدا vrai ياك، وغنجي غنقولو هنايا pour n appartient à IP، si
P2N vrai, alors حتى P2N plus 1 تا هي vrai. D'accord? Donc هذا هو l'énoncé ديال le raisonnement par récurrence. Bon, غير هنا à titre d'information بالنسبة لهاد لو تيب ديال لي raisonnements هذا راه il est très souvent utilisé. كنستعملوه في كلشي بريسك. بحال دابا كنستعملوه في لي سويت نيميريك. لي سويت نيميريك عندكم هاد العام وعندكم في البكالوريا، وغادي نستعملوه في لاريتميتيك. عندكم حتى لاريتميتيك في سيزيام اني، في البكالوريتين عندكم في لاريتميتيك. دونك كنستعملوه بريسك دائما كنستعملو هاد لو تيب ديال لو ريزونمون. بالنسبه للناس اللي انتريسي لا ديمونستراسيون ديال هاد لو ريزونمون، يعني منين جات هادي اللي انتريسي. وبالنسبه لهاد لا ديمونستراسيون ديالها نورمالمون اون ا بوزوان ديال لي نوسيون دو باز ديال لي بارتي مينوري، لي بارتي ماجوري، l'élément maximal, l'élément minimal d'une partie, etc. Donc هنا pour le moment la démonstration ديال هذه منين جات هنا. دونك هنا بالنسبه لكم يعني خاصها تقراو هاد لي نوسيون دو باز اللي هضرت لكم عليها، و ultérieurement الا بقى شي بقيت غنديروا لا ديمونستراسيون ديال هاد لو ريزونمون. بالنسبه للناس اللي انتريسي باش يعرفوا منين جا هاد الشيء. دونك هنا كتكون عندي هاد الريزولطا، هاد الريزولطا بوحدها اللي ايكيفالون لهادو جوج. دونك هادشي مي بور لو مومون نتوما الحاجه اللي كتعنيكم هو انكم خصكم تعرفوا تستعملوا هاد لو تيب ديال لو ريزونمون اللي عندكم في البروغرام هو هذا. وهادشي اللي كاين بالنسبه لا بارتي ديال لي ريزونمون لوجيك. كيف شفنا في هذا الفيديو شفنا لو ريزونمون par absurde, شفنا لو ريزونمون par contraposé، شفنا لو ريزونمون par disjonction des cas، وشفنا لو ريزونمون par récurrence. كنكونوا كملنا الدرس الاول اللي هو لا لوجيك. ان شاء الله بالنسبه لي بروشين فيديو ان شاء الله راه غادي نتفوكاليزاو، يعني غنحاولوا نخدموا شويه التمارين مزيان باش هاد الدرس ما يبقاش حيت كيبان شويه بحال ابستري شويه. مي غادي ملي غتشوفوا التمارين غنعاودوا ثاني نشوفوا وفور ميزور منين نديروا لي كوريكسيون ديال هذوك التمارين غادي نشوفوا نكسبلوطيو شويه بشويه الكور باش الكور يتميتريزا عندكم مزيان ان شاء الله. ومن بعد ان شاء الله غندوزو لي زوطر شابيتر، غندوزو الدرس ديال لا تيوري دي زونسومبل حتى هو اللي بازي برينسيبالمون على هذا الدرس الاول هذا. ثاني نخدموا التمارين ديالو مزيان ثاني وشي، ونشوفوا ثاني الثروازيام لوسون اللي هما لي زابليكاسيون تا هما كيرتكزوا اساسا على لا لوجيك، كيرتكزوا على لا تيوري دي زونسومبل. دونك هادشي اللي كاين بور لو مومون. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع لي الاخوان ديالكم، مع لي كوليك ديالكم باش حتى هما يستافدوا. ونتمنى لكم النجاح والتوفيق في الحياة الدراسية ديالكم إن شاء الله. السلام عليكم.